ربي يعاونك يا وليدي ويرزق كل المؤمنين ان شاء الله. امين يا ربي. بابا بابا جا خالو. خالو جا وراه. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راكم؟ لاباس؟ بوحجة الله يحفظك. لاباس بخير؟ حجة لاباس؟ لاباس وليدي سلامة مرحبا. بخير. جمال ça va؟ Ça va الحمد لله، وانت؟ والله لاباس. وقتها تروح ان شاء الله؟ اليوم ان شاء الله. فؤاد بلا ما نوصيك تهلا باش نروح مهني. روح مهني، راني هنا صباح وعشية. بحياة راسك خويا. روح مهني، كي غيب فؤاد انا نجي. الو oui oh d'accord راني جاي. سامحوني urgence. طريق الخير جمال. بارك الله فيك. ربي يسترك يا ابني. شفت الخبزة شحال واعرة يا بابا.